السلام عليكم. دونك ان شاء الله نبداو لي بارتي دي زيكزارسيس اللي يكونوا متعلقين بلي طابلو. اوكي بيان سور حبسنا في ليكزارسيس 2 اللي كان متعلق بيان سور بلي مانيبيلاتور دو فلو، تعرفنا عليه بيان سور خدمناه. دونك دابا بيان سور ليكزارسيس 3 اللي غيبدا بيان سور متعلق بلي طابلو. دونك نبداو على بركة الله. دونك écrire un programme qui affiche les valeurs minimales, maximales et la moyenne des éléments d'un tableau. Ok, donc dont les éléments sont saisis au clavier. Ok, tout simplement يعني درنا تقريبا بحال هاد l'exercice في bien sûr partie ديال اف else. اوكي يعني les instructions alternatives. اوكي وبيان سور ولكن البروبليم ان بيان سور تو سامبلومون كنا يعني لي زيليمون ما بقيناش حاصلين عليهم. اوكي يعني دوك لي زيليمون اللي غيسيزي ليا ليوتيليزاتور ما بقيناش يعني عارفينهم متفقين. يعني يعني ليكزومبل اللي استعملنا فيه غير حسبنا ليه الماكسيموم مينيموم والموين. هنا نو، هنا فاش غنستعملوا الطابلو غنخزنوا هذوك لي فالور. اوكي لي فالور كيبقاو مخزونين في الميموار متفقين. بيان دونك باغ اكزومبل انا يعني لو نومبر دي زيليمون باغ اكزومبل كانوا 100. دونك امبوسيبل يعني صعيب بزاف. اوكي صعيب بزاف انك ديكلاري 100 فاريابل. اوكي وي نو ديكلاري 100 فاريابل يعني تري ديفيسيل. دونك هذاك الشيء علاش بيان سور غنستعملوا لي طابلو تو سامبلومون. طابلو واحد غيكون فيه 100 كاز. اوكي يعني يمكن لينا بيان سور 100 كاز بيان سور وكل كاز بيان سور يقدر يخزن واحد الاونتي. دونك يعني تو سامبلومون كنسهل عليا بزاف متفقين. يعني لي طابلو عوض ما كنديكلاري بزاف ديال لي فاريابل كنديكلاري طابلو. وبيان سور هذوك لي فاريابل خاصو غير يعني الشرط او الكونديسيون انه خص يكون عندي ميم تيب، يكون عندهم ميم تيب متفقين. بيان دونك نبداو على بركه الله. دونك البروغرام ديالنا هو هذا. بيان سور غندير لكم كومونتير دونك سمي يعني بيان سور ليكزارسيس 3. اوكي بيان دونك بيان سور ديفيني لي بيبليوتيك اللي غنستعمل. دونك غنستعمل يعني غير ايو ستريم. دونك دياز انكلود ايو ستريم. اوكي using namespace std using namespace std. علاش بيان سور كنستعملو هادو باش نستعملو توت لي كومبوزونت اللي كاينين في ايو ستريم. اوكي يعني هاد std راه فيها هاد البيبليوتيك ايو ستريم متفقين. هاد namespace std فيها هادي تو سامبلومون البيبليوتيك ايو ستريم اللي تعرفنا عليه بيان سور قبل متفقين. وكنبقى دائما نعاودو باش تعقلوا عليه متفقين. يا دونك فونكسيون برينسيبال مين انت مين les parenthèses et les accolades et retourne 0. Retourne donc retourne 0. bien دونك اول حاجه نديكلاري واحد الطابلو. بالنسبه للطابلو قال لك بيان سور طابلو دونتي يعني طابلو ديال لي زيليمون اللي غيكونوا بيان سور دو تيب انت ولا اونتي. مي حنا بيان سور تيب اونتي عرفنا بيان سور 3 بيان سور تيب اللي هما شورت او لونغ او انت. دونك يمكن لي نستعمل اللي بغيت متفقين. بلا دونك بيان سور اللي نكتبهم لكم هنا بالنسبه بيان سور لي زونتي تيب اونتي. دونك هنا تيب اونتي. دونك تيب اونتي بيان سور تعرفنا على شورت و تعرفنا كذلك على لونغ او انت متفقين. بيان سور انا نستعمل اللي بغيت. دونك باغ اكزومبل انا نستعمل انت حيت بيان سور انت هو اللي كنستعملو بزاف. دونك انت طابلو باغ اكزومبل سميه تي. اوكي ولي زيليمون بيان سور غيكونوا بيان سور ان. مي هاد الان ما عرفتوش تو سامبلومون انا قبل من هاد الان يمكن لي هنا نديرو. يعني هذا يعني من المميزات ديال سي بليس بليس ان بيان سور تقدر دير واحد طاي ديال الطابلو يكون بيان سور فاريابل اوسي. اوكي هنا نجي بيان سور قبل نديكلاري انت ان. اوكي ونطلب من ليتيزاتور اول حاجه يعطيني لو نومبر دي زيليمون. اوكي دونك سي اوت دوني ولا سيزير le nombre des éléments. Ok bien sûr غنخزنو في n sin n. par exemple انا bien sûr l'utilisateur خطا وعطاني bien sûr par exemple واحد نومبر نيجاتيف. دونك tout simplement غنتيستي هذاك الشيء بدوال. اوكي يعني لا غارونتي. دونك يعني نتاكد من هذاك الشيء اللي بغيت
يكون بيان سور كيف ما بغيت. دونك تيزير لو نومبر دي زيليمون تو سامبلومون هنا نديرو بيان سور وايل، وبيان سور الكونديسيون غيكون بيان سور سي ان الا كان نيجاتيف. اوكي دونك بيان سور غيعاود لي بيان سور ميم فراز. اوكي غيعاود ليتيزاتور في ليكرون ميم فراز غتبقى تافيشا. صافي بيان. دونك دابا حصلت بيان سور على كوا على لا طاي ديال الطابلو تي. اوكي دونك تو سامبلومون دابا خصني نسيزي يعني لي زيليمون ديال الطابلو. بيان سور ليتيزاتور هو اللي غيسيزي لي لي زيليمون. دونك تو سامبلومون غنبقى نقول ليه سيزير بروميير فالور ديال الطابلو نيميرو اكسيتيرا. نو دونك تو سامبلومون غنستعمل بوكل سوا استعمل وايل سوا استعمل فور. مي من الاحسن تستعمل فور. علاش؟ في لي طابلو يعني في الرومبليساج ديال لي طابلو من الاحسن كتستعمل فور، حيت باسكو عندنا يعني شحال من مره غيبقى يتعاود ليه هذاك الميساج. متفقين؟ حيت الميساج بيان سور متعلق بهذا الان بالطاي. متفقين؟ وقلت لكم بيان سور دائما في لي طابلو يعني دائما لانديس كيبدا من زيرو. اوكي يعني فور اونتر لي بارونتيز غنسمي واحد الكونتور اي يعني نديكلاري الداخل ماشي مشكل. غيبدا من زيرو، دائما كيبدا من زيرو الكونتور. و اي غيكون انفير ستريكتومون ان ماشي او ايكال مي انفير ستريكتومون ان. بوركوا درت انفير ستريكت؟ باسكو الا درت او ايكال غيولي معاود لي البوكل ان بليزار فوا. اوكي مي انا بغيتو يتعاود لي غير ان فوا. ديك السيليس بيان سور درت انفير ستريكتومون ان. متفقين؟ ولا ندير انفيريور او ايكال ان موان زان بحال بحال. متفقين؟ اي بليس يعني لو با. بيان دونك بيان سور غنقول افيشي الميساج. دونك سي اوت saisir ou la donner la valeur numéro bien sûr نعطيه النيميرو هنا tout simplement. لاحظوا معايا مزيان غنستعمل اي، ولكن البروبليم ان اي بغيت من قلت لي نيميرو 0 نيميرو 1 بغيت نقول لي نيميرو 1 نيميرو 2 جوسكا نيميرو 1. دونك tout simplement هنا غنجي ندير اي بليزا. متفقين؟ اي بليزا يعني ما يعطيش 0 يعني في اي فاش كيساوي 0 غيتافيتي لي 1، اي كيساوي 1 غتافيتي لي 2 اكسيتيرا. متفقين؟ بيان سور نديرو واحد ليسباس نديرو واحد لو با اكسيتيرا. دونك اس تي ان دونك دابا فين غنخزن بيان سور هاد لي فالور؟ تو سامبلومون غنخزنو بيان سور في الطابلو. مي كيفاش كنستعمل؟ بيان سور قلت لكم بان الطابلو تو سامبلومون كل انديس هنايا يعني هادو هما اللي كيكونوا اونتر لي كروشي هما لي زانديس. دونك يعني كل ما غيرت الانديس هنا كل ما كيتغير بيان سور واحد الكاس في الطابلو. متفقين؟ يعني تو سامبلومون غندير هنا اي اونتر لي كروشي اي متفقين؟ اي بوان فيرغول. صاي دابا غي بيان سور غيسيتي لي توت لي زيليمون تيستي سي. دونك نتيستي باش تفهموا بيان سور كيفاش غيخدم. متفقين؟ دونك سيزير لو نومبر دي زيليمون باغ اكزومبل نعطيه موان 4. شوف فاش نعطيه موان 4 ما يقبلوش، نعطيه 4 غيقبلو. بيان دونك سيزير لا فالور نيميرو 1 باغ اكزومبل 2 5 8 3 باغ اكزومبل. اي بيان سور قبل ليا من داكشي تري بيان. دونك دابا بيان سور سيزير توت لي زيليمون. دابا بيان سور خصني نشيرشي على المين والماكس او والموين. او بيان سور باش نحسب الموين خاصني لا سوم ديال توت لي زيليمون. بيان دونك هاداك الشيء علاش بيان سور غنجي نديكلاري واحد لي فاريابل انت. تو سامبلومون بالنسبه للماكس بيان سور غيكون اونتي. دونك مثلا نسميه ماكس. وبيان سور المين كذلك غيكون اونتي يعني مين. و لا موين اتونسيون الموين يقدر يكون فلوت يعني تو سامبلومون يعني غير يعني تو سامبلومون ديكلاري فلوت لا دابل ولا لونغ دابل. اوكي دونك انا ندير بيان سور فلوت موين اي بيان سور غيكون عندي بيان سور لا سوم باش نحسبو بيان سور غيكون اونتي باسكو يعني لا سوم ديال ديزونجي هو اونتي. دونك سوم باسكو بيان سور الموين هو السوم ديفيزي بار لو نومبر دي زيليمون. لو نومبر دي زيليمون هو ان. متفقين؟ وبيان سور هاد الان راه تا هو فاريابل. اوكي بيان بالنسبه لي كنا خدامين في سي وديكلاريتي بيان سور واحد الطابلو عطيتي بيان سور طاي ديال الطابلو بحال هكا كوم سا تا هو فاريابل ما كيقبلوش. في لونغاج سي نو، في لونغاج سي بليس كيتقبل. متفقين؟ بيان دونك دابا بيان سور اول غادي بيان سور تو سامبلومون غنشيرشي على الماكس والمين وبيان سور نحسب السوم. دونك تو سامبلومون شنو غادي ندير؟ ليدي هي هادي انني تو سامبلومون غنضحي ببروميير فالور في الطابلو يعني تي زيرو وغنعطيه او ميم طون الماكس والمين وغنخزنو بيان سور في السوم. تو سامبلومون يعني غندير تو سامبلومون المين يعني لينيسياليزاسيون غوسوا تي زيرو. اوكي الماكس والسي غنعطيه غوسوا زيرو تي زيرو باردون. دونك المرات الزربه ما كيبغيش يخدم هذاك الشيء دغيا بوان فوغيل. اي بيان سور بالنسبه للسوم كذلك
بيان سور غنخزن فيه تي 0 وسوا تي 0 يعني لينيسياليزاسيون ديال هاد لي فاريابل متفقين. بيان دونك دابا تو سامبلومون غنبدا نتيستي. دونك غندير واحد الفور واحد بيان سور واحد البوك. هنا بيان سور نقدر نستعمل هاد الانديس اللي استعملت هنا. بوكوا باسكو يعني هنا بيان سور ديكلاريتو دونك بقى لي هاد الاي في الميموار دونك نقدر نستعملو مره اخرى اي. ولكن هاد المره ما غنبداش من زيرو غنبدا من علاش حيت زيرو بيان سور صاي ضحيت به متفقين. غنبدا من واحد من point virgule et bien sûr i inférieur strictement à n point virgule i plus le pas. Bien. Et bien sûr tout simplement دابا شنو غادي ندير غنولي نتيستي. دونك f شوف معايا f لا كان tout simplement الماكس inférieur à t indice i يعني t كروتشي tout simplement شنو غادي يوقع بيان سور الماكس هو اكبر اليمون. دونك ولكن لقيت بان t اكبر من الماكس tout simplement شنو خصني ندير خصني نقلب متفقين. خصني بيان سور الماكس يولي هو t اوكي. Bien. Donc tout simplement غندير الماكس وسوا تي. بيان سور ما درتش لي زاكولات باسكو عندي اون انستركسيون لكن يعني ما كاين لاش. بيان لا ميم مانيير بالنسبه لمين. دونك عاوتاني اف بالنسبه هنا فاش كندير اف ماشي بالضروره ندير الس اوكي ماشي بالضروره متفقين. بيان اف كذلك لا كان لمين هاد المره سوبيريور اكوا التي اي يعني يكون كبر من تي اي تو سامبلومون عاوتاني خصني نقلب يعني المين خصو يولي هو تي اي. دونك مين وسوا تي اي et point virgule. Bien. Et bien sûr دابا شنو بقى لي خصني نحسب bien sûr لا somme. باش نحسب لا somme tout simplement غندير somme plus égal ti. et bien sûr هادي point virgule هادي راه كتيكيفو انا اللي درت هي somme وسوا somme plus ti بحال بحال اوكي. يعني هادي somme plus égal ti راه هي هادي متفقين. بيان صاي دونك دابا حصلت بيان سور على الماكس والمين و لا سوم مي باقي ما حسبتش لا موين. دونك تو سامبلومون غنجي هنا الموين مي اتونسيون لاحظوا معايا مزيان الموين تو سامبلومون دابا السوم عباره عن اونتي و ان تا هو عباره عن اونتي. باش نحصل على لا موين في الاوت تو سامبلومون شنو كندير انني كندير بيان سور كنحول واحد الفاريابل يولي فلوت يعني اولا غيال. يعني فاش نقصد فلوت راه كنقصد غيال. يعني دابا غندير سوم ديفيز sur quoi le nombre des éléments اللي هو n. très bien. bien هنا اتونسيون هنا يقدر يكون n ايكال 0 باسكو هنا بيان سور درت فوايل. دونك هنا تو سامبلومون ندير انفيريور و ايكال 0 دونك بيان سور يعطيني بيان سور سيزير لو نومبر دي زيليمون حيت باسكو ما يقدرش يقول لي 0 اليمون سوا 1 و سوا اكثر من 1 متفقين. بيان دونك هنا انفيريور و ايكال très bien. هنا بيان سور فلوت قلت لكم علاش درت فلوت باسكو هاد السوم اونتي و ان حتى هو اونتي. دونك انا بيان سور باش نحل المشكل باش تعطيني الريزلت تكون فلوت تكون غيال تو سامبلومون كنحول هاد السوم يولي فلوت. يعني فاش كندير اونتر بارونتيز قبل من السوم فلوت يعني كنقول بان السوم ولا فلوت. يعني مثلا كان هو مثلا 100 السوم كان كيساوي 100 دونك غتولي 100.0000 متفقين. بيان و بيان سور دابا غنبقى بيان سور دابا نافيشي بيان سور الماكسيموم او المينيموم او الموين سكاوت. دونك ميساج لو maximum égale bien sûr max underline et bien sûr même phrase غادي نبدل bien sûr غير les variables on a bien sûr le minimum égale هنا bien sûr min et bien sûr la moyenne égale هنا moyenne. Bien, donc l'exécution d'abord, متفقين très bien الأمور واضحة. Bien, l'exécution. وي خصني عاوتاني نديكلاري عاوتاني انت وي باسكو يعني درتو لداخل دونك انت ضروري خصك ديكلاري. بيان دونك باغ اكزومبل نعطيه موان 8 شوف 8 ما قبلهاش نعطيه 8 غيقبلها. بيان دونك دوني لا فالور نيميرو ا باغ اكزومبل 1 كا 5 موان 8 3 موان 10 20 50
4. اوكي دونك لاحظوا معايا بان الماكسيموم هو 50 فغي ها هو، المينيموم هو موان 10 فغي ها هو، وبيان سور المويان تقدروا تاكدوا الا حسبتوا هاد الصوم هادو ديفيزيتيو على 8 غيعطيكم بيان سور هاد النومبر هذا 8.125. بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا ليكزارسيس الاول اللي كان متعلق بلي طابلو. اوكي